السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مفاجأة اليوم كما راكم تشوفوا هذا محل سلمى اكسسوار بمدينة بجاية. لاحظوا يعني جمال المحل ما شاء الله وجمال الألوان. اليوم حبيت ندخل معاكم لهذا المحل تشوفوا معايا السلعة اللي عندها سلمى ربي بارك. الوان ما شاء الله وموديلات تاع خيوط ما شاء الله. لاحظوا يعني جميع الالوان كاينه، جميع الالوان يعني بنات بجايه ما عليكم غير تزوروا محل سلمى اكسسوار. لاحظوا في الكوطون، في الصوف، في الحرير، في المكرامي، في الفيل دو جوت، يعني جميع انواع الخيوط اللازمه في الكروشيه والتريكو موجوده ما شاء الله. كما راكم تشوفوا حاولت اني نشرح شويه الشيء اللي موجود والاكسسوارات اللي موجوده. لاحظوا يعني جميع ما هو متاح للكروشيه والتريكو موجود عند سلمى اكسسوار. كامل الموديلات ما شاء الله عندها، وراح نخليكم معاها هي تزيد تشرح لكم كل خيط بسومته بنوعه وسعره. ان شاء الله يعجبكم المحل وتزوروه في القريب العاجل. ناس بجاية مرحبا بكم، وكاين توصيل لجميع الولايات من عند سلمى. تقدروا تتصلوا بها، راح نخلي لكم الروابط كاملة. نخليكم الآن مع سلمى تشرح لكم السلعة. فوالا رانا ندخل معاها on va toutes les couleurs هاملك هايلك تاع الصوف toutes les couleurs تاع الصوف. je vais vous montrer دوكا بالعقل برك واش كاين كامل عندنا. دونك نبداو تلاقيو الالوان وتلاقيو كامل على شكل صور. عندنا هاد لالين تاع ايروفلان، تشوفوا تاع ايروفلان حيدره مي سي با تاع لالين حيدره، داروا برك البوبيناج في حيدره. هي سي اون لين دو تونيزي، هذه الخشينه، هذه الخشينه اون بو لا فير افيك لو كروشي نيميرو 3 وطلع دونك تو ديبون. وهادية فوالا دقيقة برك تتضح الصورة. وهادية رقيقة، سي لالين رقيقة دائما. هي الصوف تونسية داروا لها برك بوبيناج هنايا. دونك هادية دارت 20,000 لابوبين، الوزن تاعها هي 100 غرام، سي 95 فوالا. وهذه الخشينه اللي قلت لكم هذه تاع هاد العام اللي خرجت سي 25,000 داكوغ. وكاينه هذه نعيطوا لها سي لا موشتي، نجيب هاد اللون الاحمر باش يبان لكم. تلقاو الالوان دائما ومن بعد في اخر الفيديو. هايلك voilà, c'est toujours le crochet à partir de 3. Voilà, c'est la marque ايروفلان. هذه هي الصوف كاينه في هاد لا مارك. عندنا رقيقه والخشينه وجميع الالوان متوفره. كاين هاد الكوطون تاع فيل نور يشبه الكوطون تاع بوقعه، il ressemble toujours الكوطون تاع بوقعه. voilà على عونة الوان. وكان ايضا ايور اللي هدرت عليه اختنا زفيرة. هايليك كاينون بلان وكاينون فيغ كاينون بلان اون جون. هذا واش قعدوا لنا مي راح نجيبو فيهم باذن الله. نو عفوا كاين الازرق، كاين لو غاز، كاين لو بلو. دائما هذا سي البلو نوي، هذا سي البلو دو، سي لو بلو روا. وكاين الاسود. بون هذه سي دارت 15,000
سي 100 غرام. لو بوا تاعها نت 100 غرام. وهذه تاع فيل نور سي 35 غرام دارت 7500. فوالا كاين توجور دي ريدكسيون سور لي باكي. ما انا نهضروا بصفه عامه كاين توجور لي ريدكسيون سور لي اوكي. دونك نوليو الفيل ماكرامي. هذا ماكرامي ترك. هادو لا حبيتو ديروا لي سات دو طابل، لي سات دو طابل دي ساك وكامل كاينين الالوان متوفره. فيه 250 غرام 275. هذا تبداو بالكروشي رقم 4 5. انا جينيرالمون نديرو ب5 كروشي رقم 5 بوغ لي ساك يجيكم هايل خيبو. هناك واش كاين. هذا سي الفيل دو جوب كاين. هذا سي نيميرو 6 ديامتر 6. كاين 4. هذا واش قعدنا ما راح نجيبو باذن الله. كاين ثاني هادوما لي فلاغ. فوالا الان ننتقل الى خيط الكليم sur le fil de trafilo كما نقولوا له ولا الكليم. فوالا خيط كليم دار 55,000 لا بوبين. كاين جميع الالوان. هامليك دونك من الكليم نوليو مباشرة للفيسال. هاهيك الفيسال. هاهيك هذا نديرو به لي تابي باسكو كونسان لي تابي لي باني ندوبليوهم وكلش. فوالا كاين جميع الالوان. الازرق، لو بلو نوي. فوالا لو غري لو نوار ما خلصليش اوليك جوست اكوتي مع لو موف. دونك نوليو هنا للصرف. هاي ليك الصرف. نبدا بهادوما. كاين 3 الالوان. كاين لو غوز يشبه لو غوز فوشيا. كاين السومو فوالا. وكاين لو بوا دو غوز. هادوما بوبينات فيهم 1 كيلو 100. تقدروا ديروهم بالكروشي مي بوكو بليس سي بوغ لي ماشين تاع لي زيغوي لي ماشين. فوالا هاي ليك الصوف اللي كاينه. فوالا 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 فوالا. هذه هي سي لا مارك مونديال. لا مارك مونديال. دونك بور لا مارك مونديال سي لو بوا تاعها 50 غرام. سي فيل. كاين فيل ترك وكاين فيل تونيزي تو ديبون لي كولور. ودارت 15,000 لا بوليبين. فوالا هادية سي كايز. هذا فيل تاع تركيا وداروا بوبيناج كامل تركيا. هذا الفيل باغ كونطخ هادي الصوف خشينا نخدموها ب 4 5. هاي ليك نخدموها ب 4 5. فوالا هادي هذا الوزن الصافي تاعها 100 غرام. فيها 132 متر ودارت 35. فوالا فوالا فوالا. عاملك الالوان. كاين نوار كاين البلو نوي كاين لو غري سوري كاين الغري كلير لو باج لو مارون لو بلون كاسي لو بوردو. لو كوطون تاع بوقعه. il ressemble toujours au coton تاع بوقعه. فوالا فوالا عاملك الالوان. وكان ايضا ايور اللي هدرت عليه اختنا زفيره. هايديك كاينون بلان وكاينون فيغ كاينون بلان اون جون. هذا واش قعدوا لنا مي راح نجيبو فيهم باذن الله. نو عفوا كاين الازرق كاين لو غاز كاين لو بلو. دائما هذا سي البلو نوي. هذا سي البلو دو سي لو بلو روا. وكاين الاسود. بون هذه سي دارت 15,000. سي 100 غرام. لو بوا تاعها نت 100 غرام. وهذه تاع فيل نور سي 35 غرام دارت 7500. فوالا كاين توجور دي ريدكسيون سور لي باكي. ما انا نهضروا بصفه عامه كاين توجور لي ريدكسيون سور لي اوكي. دونك نوليو الفيل ماكرامي. هذا ماكرامي ترك. هادو لا حبيتو ديروا لي سات دو طابل
لي سادوتاب دي ساك وكامل كاينين الالوان متوفره. فيه 250 غرام 275. هذا تبداو بالكروشي رقم 4-5. انا جينيرالمون نديرو ب5 كروشي رقم 5 بوغ لي ساك يجيكم هايل خيبو. هناك واش كاين. هذا سي الفيت دو جوب كاين. هذا سي نيميرو 6 ديامتر 6. كاين 4. هذا واش قعدنا ما حين نجيبو باذن الله. كاين ثاني هادوما لي فلاغ فوالا. الان ننتقل الى خيط الكليم sur le fil de trafilo كما نقولوا له ولا الكليم فوالا. خيط كليم دار 55,000 لا بوبين. كاين جميع الالوان هامليك. دونك من الكليم نوليو مباشره للفيسال. هاهيك الفيسال هاهيك. هذا نديرو به لي تابي باسكو كونسان لي تابي لي باني ندوبليوهم وكلش فوالا. كاين جميع الالوان الازرق لو بلو نوي فوالا لو غري لو نوار ما خلاصليش اوليك جوست اكوتي مع لو موف. دونك نوليو هنا للصرف. هاي ليك الصرف. نبدا بهادوما. كاين 3 الالوان. كاين لو غوز يشبه لو غوز فوشيا. كاين السومو فوالا. وكاين لو بوا دو غوز. هادوما بوبينات فيهم 1 كيلو 100. تقدروا ديروهم بالكروشي مي بوكو بليس سي بور لي ماشين تاع لي زيغوي لي ماشين فوالا. هاي ليك الصوف اللي كاينه فوالا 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 فوالا. هذه هي سي لا مارك مونديال. لا مارك مونديال. دونك بور لا مارك مونديال سي لو بوا تاعها 50 غرام. سي فيل. كاين فيل ترك وكاين فيل تونيزي تو ديبون لي كولور. ودارت 15,000 لا بوليبين فوالا. هادية سي كايز. هذا فيل تاع تركيا وداروا بوبيناج كامل تركيا. هذا الفيل باغ كونطخ هادي الصوف خشينا نخدموها ب 4-5. هاي ليك نخدموها ب 4-5 فوالا. هادي الوزن الصافي تاعها 100 غرام. فيها 132 متر ودارت 35 فوالا فوالا فوالا. عاملك الالوان. كاين نوار كاين البلو نوي كاين لو غري سوري كاين الغري كلير لو باج لو مارون لو بلون كاسي لو بوردو لو روج مع لو روز. لا بوفي ما قعدوناش فيها اليز. ما قعدوناش بزاف فيها. قعدونا لا روج وقعدت لي المارون مارون ميال وقعدتنا لا روز. راح يكون ان شاء الله فيها باذن الله. لا ماكسي تاني ما قعدتليش فيها بزاف. لا ماكسي قعد لي لو مارون. اليز ماكسي قعد لي لو مارون مع لا بلانش. هادو ما داروا 400 دينار. كاين توجور دي ريدكسيون با بروبليم. هادي سي 450 لا بيلوت فوالا. هادو ما هما الخيوط تاع الخيشه كولا. قعد لي البلو لو موف مع لو سومو. هذا سي الكوتون بيرلي. سي ان برودوي فرونسي دارولو فقط البوبيناج هنا سوغ الجي بليدا فوالا. هادي دارت 8500. سي تري بون كاليتي ثاني. يا توجور دي ريدكسيون بور لي غروند كونتيتي. بون هادوما لي باز. هنا تلاقيو الكاري لو رون مي مازال ما ستاليتش لو رون. راني نتوما جبتها مازال. هذا لو كاري تاع راحت لي فوالا. وهادوما لي باز المتنوعه اللي كاينين عندي. هادوما عندي تاع هاد لا فورم اوفال رون اي كاري. وعندي هادي اون ماكياج عندي كاري اي رون. لي باز متوفرين من 10 حتى لو 40. وكاين هادوما
بوغ لي فيرموار، هادوما نستخدمهم لي فيرموار. كاين هادوما لي دوغي، فوالا كاين هادوما اندوغي، فوالا. كاين تاني لي باز دو لوندو، جبت جديد ان شاء الله حنحطو باذن الله. فوالا هنا نشوفو اكسسوار تاع لي ساك. عندنا هادوما سال، هاهيك في سال، هاهيك هذا نديرو به لي تابي، باسكو كونسان لي تابي لي باني ندوبليوهم وكلش. فوالا كاين جميع الالوان، الازرق، لو بلو نوي، فوالا لو غري، لو نوار ما خلصليش اوليك جوست اكوتي مع لو موف. دونك نوليو هنا للصرف، هاي ليك الصرف. نبدا بهادوما. كاين 3 الالوان، كاين لو غوز يشبه لو غوز فوشيا، كاين السومو، فوالا، وكاين لو بوا دو غوز. هادوما بوبينات فيهم 1 كيلو 100. تقدروا ديروهم بالكروشي، مي بوكو بليس سي بور لي ماشين تاع لي زيغوي، لي ماشين. فوالا هاي ليك الصوف اللي كاينه. فوالا هذه هي سي لا مارك مونديال، لا مارك مونديال. دونك بور لا مارك مونديال سي لو بوا تاعها 50 غرام. سي فيل، كاين فيل ترك وكاين فيل تونيزي، تو ديبون لي كولور. ودارت 15000 لا بوليبين. فوالا هادية سي كايز، هذا فيل تاع تركيا وداروا بوبيناج كامل تركيا. هذا الفيل باغ كونطخ هادي الصوف خشينا نخدموها ب 4 5. هاي ليك نخدموها ب 4 5. فوالا هذا الوزن الصافي تاعها 100 غرام، فيها 132 متر ودارت 35. فوالا عاملك الالوان. كاين نوار، كاين البلو نوي، كاين لو غري سوري، كاين الغري كلير، لو باج، لو مارون، لو بلون كاسي، لو بوردو، لو روج مع لو روز. لا بوفي ما قعدوناش فيها اليز، ما قعدوناش بزاف فيها، قعدونا لا روج وقعدت لي المارون ميال، وقعدتنا لا روز. راح يكون ان شاء الله فيها باذن الله. لا ماكسي تاني ما قعدتليش فيها بزاف. لا ماكسي قعد لي لو مارون، اليز ماكسي قعد لي لو مارون مع لا بلانش. هادو ما داروا 400 دينار. كاين توجور دي ريدكسيون، با بروبليم. هادي سي 450 لا بيلوت. فوالا هادو ما هما الخيوط تاع الخيشه مكوله. قعد لي البلو، لو موف مع لو سومو. هذا سي الكوتون بيرلي، سي ان برودوي فرونسي. دارولو فقط البوبيناج هنا سوغ الجي بليده. فوالا هادي دارت 8500. سي تري بون كاليتي ثاني. يا توجور دي ريدكسيون بور لي غروند كونتيتي. بون هادوما لي باز. هنا تلاقيو الكاري لو رون، مي مازال ما ستاليتش لو رون، راني نتوما جبتها مازال. هذا لو كاري تاع راحت لي. فوالا وهادوما لي باز المتنوعه اللي كاينين عندي. هادوما عندي تاع هاد لا فورم اوفال رون اي كاري، وعندي هادي اون ماكياج عندي كاري اي رون. لي باز متوفرين من 10 حتى لو 40. وكاين هادوما بوغ لي فيرموار، هادوما نستخدمهم لي فيرموار. كاين هادوما لي دوغي، فوالا كاين هادوما اندوغي. فوالا كاين تاني لي باز دو لوندو. جبت جديد ان شاء الله حنحطو باذن الله. فوالا هنا نشوفو اكسسوار تاع لي ساك. عندنا هادوما سي دي فيرموار،
تاع لي صاك. كانوا نارجونتي كانوا ندوغي من الصغير للكبير من 16 حتى ل 25. كاينين لي فيغموار اون دوغي اون ارجون، تاني كاين اون نوار. كاين هادوما تاع ايميغرومي، هادوك لي زاتاش لي كلوش. كاين هاديه تسحقوا هاديه تسحقوا هادوما، فوالا راني نوريلكم. تسحقوا هادوما وتسحقوا تاني هادوما العينين. بون العينين كاينو مارون كاينو جون كاين بون هذا سي ان مارون بان سي ان جون بلوتو مارون و روج. عفوا كاين تاني هادوما، فوالا هادوما بور لي ميغرومي. كاين جميع الاكسسوارات، كاين جميع الاكسسوارات التي تريدونها. فوالا كاين هادوما تاع لي ميغوار، كاينو نوار و ارجون. شوفوا الصفحه تلقاو كلش باذن الله. في نفس الاطار لي ميغوار كاين هادوما، فوالا هذا سي 3 ارجون و دوغي فيه 2. كاين ثاني هادوما تاع الجلد، هذه الصغيره وهذه الكبيره. هذه دارت 45 فيها 20 sur 8 وقيله ما شفيتش، وهذه فيها 35 sur 15 دارت 65. كاين البلو وي، كاين لو نوار، كاين المارون. كاين هادوما تاني تاع ماكرامي، كاين لا بتيت لا غروند اي لا موين ديمونسيون. والله ما شفيت شحال لي ديمونسيون تاعهم. فوالا في الاخير مرحبا بكم. فوالا في الاخير مرحبا بكم.